أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. الله. माइक चालू क्यों बंद कर दिया? जज़ाअ मिन रब्बिका अताअन हिसाबा रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा. Allah. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. سبحان الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. الله أكبر. إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سبحان الله. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. الله أكبر. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور